عليكم كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هذا الفيديو اليوم ان شاء الله غادي يكون اول فيديو على القناه ديالي، وغادي تكون مخصصه فقط دروس جميع مستويات من ابتدائي الى الباك، وبالخصوص في دعم مشترك علمي اختيار فرنسي. بالنسبه للدروس الاخيره غادي ديروا مختي. المهم ما غاديش نطول عليكم بزاف، غادي نبداو بشرح البروغرام اللي غادي نتبعوه لكم في القناة بالنسبة لعلوم الحياة والأرض. نبداو بالبروغرام الثانوي. بالنسبة للبارتي الأول غادي يكون كيتعلق بالإيكولوجي أي علم البيئة. بالنسبة للبروميير شابيتر اللي هو أول درس اللي غادي نديروه في القناة، la réalisation d'une sortie écologique. Deuxième chapitre, c'est les facteurs édaphiques et leurs relations avec les êtres vivants. Et la troisième chapitre, c'est les facteurs schématiques et leurs relations avec les êtres vivants. La quatrième chapitre, c'est le flux de la matière et de l'énergie dans l'écosystème. Et la cinquième chapitre, c'est les équilibres naturels. ندوزو دابا البارتي الثاني la reproduction chez les plantes. بالنسبة للبارتي الثاني la reproduction chez les plantes أي التوازن عند النباتات، غنتكلموا عليها بشكل مكثف في الدورة الثانية إن شاء الله. غادي نركزوا بشكل يعني قوي على البارتي الأول ليكولوجي في الدورة الثانية مع أول درس لا سورتي إيكولوجيك. ونبداو مع البارتي الأول ليكولوجي مع تعريف بسيط ليكولوجي باش تفهموا العنوان ديال هذا الجزء. L'écologie aux sciences de l'environnement est la science qui étudie les êtres vivants dans leur milieu et les interactions entre eux. يعني علم البيئة هو واحد الدراسة واحد العلم يهتم بدراسة الكائنات الحية في وسطها والعلاقات القائمة بين الكائنات الحية. دابا غننتقلوا للملخص ديال التعريف ليكولوجي وبعض الأهداف ديال علم البيئة. L'écologie aux sciences de l'environnement est la science qui étudie les êtres vivants dans leur milieu et les interactions entre eux. أي أن علم البيئة كيف ما قلنا أنه كيهتم بدراسة الكائنات الحية والوسط التي تعيش فيه. Parmi les objectifs visés par l'étude des milieux naturels، يعني من بين أهداف دراسة الأوساط الطبيعية، explique la réparation des êtres vivants dans les milieux naturels. أي أننا كنحاولوا نشرحوا توزيع ديال الكائنات الحية في أوساطها. Permettre l'exploration rationnelle des ressources naturelles. أي أننا كنشرحوا مصادر ديال البيئة. Avoir conscience de l'importance de la préservation et la protection des écosystèmes. وهادشي كيؤدي بنا أننا نعرفوا l'importance الأهمية ديال دراسة أو أهمية حماية الحميلة البيئية لي زيكوسيستيم اللي هي آخر فقرة في الدرس ديال لا سورتي إيكولوجيك. ودابا غادي ننتقلوا للدرس ديال لا سورتي إيكولوجيك. بالنسبة لا notion de la sortie écologique، la sortie dans le terrain peut être le point de départ de toute étude écologique. Elle met en œuvre des outils et des techniques afin de mieux caractériser les composants du milieu. أي أن الخارجية البيئية تقدر تكون هي نقطة البداية ديال جميع الدراسات البيئية. كنستعملوا فيها أدوات وتقنيات باش نعرفوا أو نوصفوا مكونات ديال هذاك الوسط. Les résultats quantitatifs et qualitatifs، النتائج الكمية والكيفية التي نجمعها que nous recueillerons seront la base de notre réflexion et nous conduisent à une bonne compréhension de milieu naturel. وكتوصلنا واحد النتيجة أننا كنفهموا الوسط الطبيعي، يعني كنفهموه مزيان وكنعرفوا المكونات ديالو. بالنسبة لهذا لا سورتي إيكولوجيك، هاد التعريف اللي عطيتكم دابا هو مبسط اللي بغى يحفظه. La sortie écologique est une sortie à pour but d'étudier les milieux naturels directement sur le terrain. يعني الخارجية البيئية الهدف منها هو دراسة الأوساط الطبيعية مباشرة في الميدان. Il a découvrir les composants des milieux، ونتعرفوا على مكونات ديال الأوساط الطبيعية et comprendre les relations qui existent entre les êtres vivants، والعلاقات القائمة بين الكائنات الحية et les relations avec leur milieu de sa vie.
العلاقات القائمة بين الكائنات الحية والوسط التي تعيش فيه. دابا ننتقلوا l'importance de la sortie écologique. La sortie écologique permet d'observer et d'étudier les milieux naturels directement. الخارجة البيئية تمكننا من يعني رؤية ودراسة الكائنات الأوساط طبيعية مباشرة في الميدان sur le terrain afin de découvrir les composants de ces milieux et comprendre les relations qui existent entre les êtres vivants et les relations avec les milieux de vie. وكنعرفوا العلاقات القائمة بين الكائنات الحية والوسط التي تعيش فيه. بنتقلوا لبعض الأدوات والتقنيات اللي كنستعملوها. عندكم هاد الوثيقة يمكن لكم طالعوا عليها. هاد لي زوتيل ولي زاباري اللي وريتكم هادو كيلكو رول، يعني بعض الادوار ديالهم يمكن لكم تحفظوهم غير حيت غير حفاظه، واللي ما فهمش شي حاجه يسولني في الكومونتير. دابا ننتقلوا للخلاصه ديال هاد الفقره. لا sortie écologique est une sortie à pour but d'étudier les milieux naturels directement sur le terrain. يعني علم البيئه هو الهدف منه هو دراسه الاوساط الطبيعيه مباشره في الميدان، يعني directement مباشرة في الميدان. La sortie écologique permet de découvrir les composants des milieux naturels et comprendre les relations qui existent entre les êtres vivants. يعني الخارجة البيئية تسمح باكتشاف مكونات الأوساط الطبيعية وفهم العلاقات القائمة بين الكائنات الحية et les relations avec leur milieu de vie، والعلاقات القائمة بين الكائنات الحية والوسط التي تعيش فيه. La sortie écologique nécessite l'utilisation des outils, des appareils appropriés pour faire des activités et parmi les skills. يعني الخارجة البيئية نستعمل فيها أدوات التي تسمح لنا بالقيام بوصف مكونات ذلك الوسط. Localiser le site de la sortie sur la carte topographique. يعني la carte البطاقة توبوغرافية تسمح لنا بتموقع الموقع، يعني الموقع الذي سنقوم بجرد les espèces végétales الأنواع النباتية والحيوانية. هذاك المكان كنستعملو لا كارت توبوغرافيك. choisir la station d'un voiture، اختيار موقع الجرد. محطة الجرد هي المحطة التي نقوم بجرد التي نجرد منها الأنواع، يعني أنواع النباتية والحيوانية. recenser les êtres vivants اللي قلت لكم جرد الكائنات الحية. et effectuer des mesures de la température, l'humidité, le pH, la hauteur des arbres. واستعمال قياسات الحرارة، الرطوبة والpH، هو داك le pH اللي كنعرفوا المحلول واش حامضي ولا قاعدي. la hauteur des arbres قياس الأشجار. étude la stratification verticale et horizontale des végétaux du site، يعني كندرسوا التطبق اللي غادي نديرو، التطبق العمودي والأفقي للنباتات في هذيك المحطة اللي درنا فيها. غنتعقلوا كومون كالكولي لا هوتور دو لاربر، يعني كيفاش نقيسوا الطول ديال الشجرة. بور كالكولي لا هوتور دو لاربر، باش نقيسوا الطول ديال الشجرة اون يوتيليز ان تريونغل ايزوسيل، كنستعملوا واحد مثلث متساوي الساقين، او لو ميتر اون فاس دو لان دو نوز يeux à condition que l'un des côtés plat devrait être horizontal. Puis on recule et on éloigne de l'arbre jusqu'à ce que le sommet de l'arbre s'aligne avec le sommet le plus haut du triangle. Enfin on note ce point et on utilise la règle. يعني كناخذ واحد مثلث متساوي الساقين كيف ما كيبان لكم في الصوره، وكنبقاو نبعدوا من الشجره ولا نقربوا منها حتى كيتلاقى لا صوم الاساس ديال المثلث اللي كاين الفوق مع الاساس ديال الشجره، وكنطبقوا العلاقه اللي كتقول ان ا بي كتساوي او دي، يعني المسافه الفاصله بين المشاهد اللي كيطبق العلاقه والشجره كتساوي ا بي، وبالنسبه لبي دي راه كتساوي الطول ديال المشاهد. كاينه طريقه اخرى غنشرحها لكم دابا. هنا الطريقه باش تفهموا مزيان، باش تحسبوا الطول ديال الشجره لا هوتور دو لاربر. غادي نقرا عليكم الطريقه ومن بعد غادي نشرح لكم هنا. mesure de la hauteur des arbres، قياس طول الشجره. on mesure la hauteur des arbres à l'aide d'un instrument appelé la croix du bûcheron. باش نقيسوا الطول ديال الشجره كنستعملوا واحد الاله سميتها لو croix du bûcheron، هي هذه.
انا اشرح لكم كيفاش كدير هاد الآلة. Trouver deux baguettes de longueur identique 20 سنتيمتر pour plus de facilité. كناخد واحد جوج ديال الباكيطات، يعني واحد جوج ديال العصايات يقدروا يكونوا قلم، ومن بعد يكون عندهم الطول ديالهم 20 سنتيمتر. Placez l'un des baguettes horizontalement. كتاخدي l'un des baguettes horizontalement، يعني كتاخدي واحد من هادوك لي باكيت افقيا حدا عينك. près de votre ouïe، يعني حدا عينك. et l'autre baguette verticale، وهداك الباكيت الاخرى يعني العصا الاخرى كتاخدها افقيا بحال هكا، بشرط انه بهادوك لي باكيت صاوب لينا مثلث متساوي الساقين وقائم الزاويه بحال هكا 90 درجه كاين هنا. Les deux baguettes sont alors près dessus l'air et forment un T couché. Éloignez-vous ou rapprochez-vous de l'arbre de façon à faire coïncider la base de baguette verticale avec la base de l'arbre. يعني غادي تبقى تبعد من الشجرة، ها هو لوبسيرفاتوار مشاهد، غادي يبقى يبعد من الشجرة ولا يقرب منها بهدف انه يشوف لاصوم يقاد لا باز ديال هداك لي دو باكيت يقادو مع لا باز ديال الشجرة. كنت كتشوف لا باز ديال الشجرة عاد باش كتوقف، ملي كتوقف كيجي شي واحد كيقيس المسافة الفاصلة بينك وبين الشجرة. لا ديستانس انتر لوبسيرفاتوار اي لاربر، المسافة ما بين المشاهد والشجرة كتساوي لا هوتور دو لاربر. يعني غادي نستنتجو ان لا ديستانس دي، يعني المسافة دي entre l'observatoire et l'arbre qui veut sépare de l'arbre est égale à sa hauteur h، كتساوي القياس ديال الشجرة h هو هذا. وهذه هي العلاقة اللي طبقنا خاصية طاليس. اخر الفيديو كنتمنى تستافدوا كاملين من الفيديو الاول ديالنا على القناه، وتخليو لنا الملاحظات ديالكم والتعليق ديالكم على اي حاجه غامضه وما مفهوماش في الفيديو، وما تنساوش تدعمونا بلايك وابوني باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. وبالنسبه لي بارتي اللي باقيين غادي نديروهم لكم حتى هما ان شاء الله.